معروف أن الحاجة هي أم الاختراع. كلنا نتذكر قديما ستينات سبعينات لمبة الجاز لما كانت الكهرباء بتقطع في البيوت، كانت ربات البيوت أو الأهالي بيلجأوا إلى إشعال لمبة الجاز كإنارة. ما كانش لسه موضوع الكشافات واللمبات الليد والحاجات دي موجودة للإنارة عند انقطاع التيار الكهربي، وأعتقد أنه لمبة الجاز ما زالت موجودة في بعض القرى والأرياف بتستعملها. النهارده عندنا الحقيقه استخدام جديد للمبه الجاز في الديكور والاساس والموبيليا، بتستخدم في الاناره واكيد ليها استخدامات اخرى. وده الحقيقه المسابقه اللي فاز فيها المصممين الاثنين المصريين عن تصميم وحده اضاءه باسم مجاز من المجلس التصديري للاساس عن تصميم وحده الإضاءة بلمبة الجاز. معانا المهندس عمرو الحلبي المصمم الداخلي والمهندس مصطفى مجدي المصمم المعماري. أهلا بيكم وصباح الخير. أهلا بحضرتك. يمكن التخصص بتاعكم بعيد كل البعد عن لمبة الجاز وعن الإضاءة باعتبار واحد مصمم داخلي مهندس عمرو، مهندس مصطفى مصمم معماري. يعني مهندس عمرو كلمني على التجربة دي وإزاي قدرتوا تمزجوا ما بين لمبة الجاز والموبيليا. مبدئيا انا حابب اوضح فعلا سؤال حضرتك. هو انا واحد انتيريور ديزاينر مصمم داخلي ومصطفى مهندس معماري. ناس كتيره بتسالنا هو انتوا ايه علاقتكم بانكم تعملوا ديزاين للمبه؟ هو الحقيقه الناس اللي دارسه ديزاين والناس اللي ليها علاقه بالتصميم كويس جدا عارفين ان الاسس التصميم كلها واحده. البيزكس اوف ديزاين والبرنسبلز بتاعت الديزاين كلها جايه من نفس المكان. فلو حد عنده الفكره وعنده ودارس هذه المبادئ بتاعت التصميم يقدر يصمم اي حاجه من اول الابره بقى لحد الصاروخ، مش ما فيهاش اي مشكله يعني. فده اجابه على سؤال حضرتك. تاني حاجه الفكره جت منين؟ تعريفا بالمسابقه مبدئيا، هي دي مسابقه بيعملها المجلس التصديري للاساس كل سنه. المسابقه دي لها هدف لايه؟ المجلس التصديري للاساس ده دي حاجه حكوميه تبع الدوله يعني. تمام. بيعملها كل سنه لصغار المصممين او المصممين الشباب يعني تحت سن 35 سنه. الهدف منها ان انا اجيب منتج او اعمل ديزاين لمنتج. المنتج ده فيه حاجتين. اول حاجه ان يكون ليه علاقه بمصر، يكون ليه علاقه بالتراث المصري ونابع من الثقافه المصريه ايا كان مصدر الاستلهام. وفي نفس الوقت المنتج ده يبقى منتج وظيفي جدا عملي، يقدر ينافس في السوق المحليه والسوق العالميه، ويبقى فعلا منتج ليه لازمه يعني، ما هواش مجرد شكل يعني. طب مهندس مصطفى، يعني ايه اللي اوحالكم بالفكره دي؟ يعني منين جات لكم فكره ان لمبه الجاز اللي هي بتعتبر يعني شيء تراثي، شيء حضاري قديما، اصبح اليوم يستعمل في الاساس الحديث؟ هو مبدئيا احنا الفتره اللي فاتت ديت اعتقد كان تعرضنا كلنا كمصريين لفكره النوستالجيا ديت، كانت مسيطره علينا كشعب. كانت ظاهره في حاجات كتير قوي، في الاعلانات، في البوست اللي موجود على الفيسبوك، في اي حته احنا بنعدي بيها الناس الحنين للماضي دوت بقى واخدهم جدا. تمام. فاحنا حبينا ان احنا نشوف ايه اكتر حاجه احنا بالنسبه لنا كانت بتمثل دفء وبتمثل حاجه فيها بساطه. حلو موضوع الحنين للماضي. يعني دي حاجه بالنسبه لنا كل الناس بتحن للماضي فعلا. بالظبط. وبالذات في الوقت ده يعني احنا فعلا حسيت ان كل الناس روحهم رايحه على الحته دي. فبالتالي انا وعمرو ابتدينا ان احنا نحاول ندور على اكتر حاجه كانت الناس دايما عندهم ارتباط بيها، ارتباط اللي هو حتى عاطفي يكاد يكون بلمبه الجاز ديت، اللي هي كانت دايما زي ما حضرتك بتقول يعني ان هي فكره ان هي لما النور يقطع هي اللي بتبقى بتنور لنا، حتى لو ما كانش بينور هي كان بيبقى ضوءها خافت enough ان هو يخليني ابقى حاسس بحاله شعوريه لطيفه بتهدي يعني. بيستعملوها في المطاعم كشيء من بالظبط. فهي من الرومانسيه يعني، بتضفي نوع من الرومانسيه بالظبط كده. فهي القصه جت من هنا، مع حته برضه اللي عمرو كان اتكلم فيها اللي هي فكره ان احنا مجتمعنا هو خليط من حضارات كتير جدا، ان كان اسلاميه، ان كان فرعونيه، ان كان رومانيه، كل ده موجود في الشخصيه المصريه. يعني الشخصيه المصريه مش حاجه واحده بس، هي حاجات كتير قوي جوه بعض. فهو ده اللي احنا حاولنا على قد ما نقدر ان احنا نعمله بالتصميم دوت، او ان احنا نضيفه في التصميم. مهندس عمرو، انت مصمم داخلي يعني مختص بالديكور بالظبط، مش كده؟ يعني نقدر نقول على الديكور. انتوا الاثنين يعني هل عرضتوا الفكره دي على حد قبل ما تخشوا فيها مسابقه؟ يعني خدتوا راي الناس او المحيطين بيكم؟ اكيد طبعا. يعني
هو يعني اللي حصل في الحقيقه ان التصميم ده فكرته طلعت بسرعه جدا، يعني بسرعه احنا شخصيا ما كناش متخيلينها. اللي هو مصطفى جه بيسالني انت تسمع عن المسابقه؟ اسمع عن المسابقه. طب ايه رايك نعمل حاجه؟ الفكره جت بسرعه جدا يعني. جت ازاي بقى؟ اشمعنى لمبه الجاز اللي فكرت؟ لان فيها مجاز. بالظبط. هو مجاز ده يعني هي مش مجرد عشان اسم لمبه الجاز. هي مجاز ده ان المجاز ده حاجه موجوده في الشعر كمان. اللي هو انت الرمزيه بالظبط. احنا بنرمز للحضاره المصريه بتاعتنا. خدنا رأي طبعا. انا عن نفسي خدت رأي بعض الدكاترة اللي علموني في الكلية، وانا بأشهد لهم الصراحة ان ليهم الفضل في كده يعني. ومن هنا جت الفكرة جت بسرعة كان جدا. في تأييد ليها من اساتذتك يعني؟ الصراحة يعني اللي بسطني جدا انا ومصطفى ان مفيش حد اختلف على التصميم. يعني طوال العشرات السنين دي محدش فكر الفكرة دي؟ يعني كان في مثلا استخدام الابريق، استخدام القله، الحاجات دي محدش فكر في لمبه الجاز؟ فعليا هو حصل. وشفنا حاجات شبيهه بلمبه الجاز تكاد تكون اللي هو حاجه زي ما بنقول اسمها دايركت ميميكري، اللي احنا بناخد الحاجه زي القنديل بالظبط بياخدوها ويعملوها بعينها. بس احنا حبينا ان احنا ناخد البساطه اللي في التصميم بس نعملها بشكل معاصر. وده طبعا انا يعني برضه بقى احب برضه ارجع فضل في حاجه ان احنا ازاي فهمنا ان هو برضه لغه السوق ديت احنا محتاجين ان احنا نبقى شايفين المنافسه شكلها عامل ازاي، ونشوف كل الناس بيعملوا ايه، والناس اللي هم من احسن المصممين في العالم ان كان بقى في ايطاليا، ان كانوا في امريكا، ان كان كل الناس دي احنا تعرضنا لها. يعني احنا اصلا شغالين انا وعمرو المفروض مصممين داخليين في شركه جماعه المهندسين استشاريين، وهناك احنا بنتعرض بعض اللي هي اللي هم اكبر شركات اللي هو تصميم الاساس، وان كانت وحدات اضاءه او ايا كان. فبالتالي ده خلانا قادرين ان احنا نبقى نشوف الناس وصلت لفين دلوقتي في كل انحاء العالم، فدوت ساعدنا جدا في التصميم بتاعنا. تمام. مهندس عمرو قول لي الاشكال اللي انتوا استعملتوها في الاساس، اشكال اللمبه نفسها ازاي؟ هل هو الشكل القديم ولا طورتوا فيه؟ لا هو مش نفس الشكل القديم بالظبط. هو لو كان نفس الشكل القديم كان ده هيبقى حاجه زي ما مصطفى بيقول عليها اللي هي اسمها دايركت ميميكري، اللي هو انت بتجيب الشكل القديم زي ما هو بالظبط بتنتجه زي كما هو من غير بدون اي تعديل. وده في السوق الحديث مش هينفع. مش هينفع لعده اسباب، لان الناس بالفعل عارفه الشكل ده واوريدي متعوده عليه، ومفيش حد عنده استعداد ان هو يشتريه من جديد. فانت لازم تعمل ايه؟ لازم تطور في المنتج اللي عندك بحيث ان هو يبقى مودرن جدا، يبقى معمول بشكل حداثي متماشي مع الترند اللي موجود في السوق. لكن انت وظفته ازاي في الاساس يعني؟ بالظبط. ازاي تقول لي وظفته ازاي؟ وظفناه بقى ازاي؟ ان هي في الاول وفي الاخر هي دي وحده اضاءه. لازم تكون فعلا بتخدم اليوزر بتاعها. احنا عملنا ايه بقى عشان نعمل الكلام ده؟ هي مكونه من 3 حتت. في بيز تحت. انا كان نفسي تجيب لي نموذج. هو نموذج يعني كان نفسنا نجيبه، بس هو حاليا بيتعمل عليه شويه عمليات تصميم توضيحي يعني. كانت الصوره هتبقى هو في صور في الاعداد. انا شايف يعني في صور اتعرض، بس كنا عايزين اكثر دقه يعني. اتفضل. هي عباره عن في تاتش كنترول تحت. تاتش كنترول ده بقدر من خلاله اكنترول الهيد اللي فوق اللي فيها الضوء نفسه. تمام. اقدر اعمل كذا حاجه بقى. اقدر اخليها تنور لفوق او لتحت. ده اول حاجه. اقدر بالجاز برضه؟ لا مش بالجاز بقى. مش لا دي تكنولوجيا دي. انتوا غيرتوا بقى كده في لا ما هو لازم نواكب في الماضي بقى. لا لازم نواكب العصر. فدي تكنولوجيا ال دي ايه فايدتها؟ انها يعني عمرها الافتراضي طويل جدا، لا ما بتستهلكش كهرباء غير كهرباء قليله جدا جدا. تمام. فدي حاجه احنا محتاجينها، وفي نفس الوقت الاضاءه بتاعتها اضاءه اكتر من كويسه. تمام. اقدر اخليها بقى تنور لفوق او لتحت، اقدر اعمل روتيشن لللايت هيد دي في الاتجاه اللي انا عايزه، اقدر اتحكم في شده الاضاءه، اقدر اتحكم في لون الاضاءه، هي اضاءه بارده ولا اضاءه سخنه. وده هيناسب استخدامات كتيره، سواء انا مثلا واحد مثلا محتاج يحط الوحده دي جنب السرير مثلا فتبقى اضاءه سخنه شويه، واحد عايز يستخدمها في الشغل. تمام. فهيخليها اضاءه بارده، لان ده هو اللي بيتناسب مع الجسم الانسان. طيب مهندس مصطفى، يعني النموذج اللي انتوا بتعرضوه ان انتوا جبتوا لمبه مش هي لمبه الجاز القديمه، لكن قريبه من الشكل، شكل مودرن شويه حديث. استعدتوا عن الجاز باللمبات الليد. بالظبط. تفتكر ده ممكن يحظى باقبال الجماهير؟
هو فعليا دوت هو اللي المفروض دلوقتي ان اغلب الحاجات المستخدمه فعلا هي استخدام اللي هو الليد دوت. وبرضه في نفس الوقت احنا فكره ان احنا جبنا لمبه الجاز، هي لمبه الجاز هو الشكل ده اللي بالظبط كده، هي لمبه الجاز الفانوس بالظبط كده. هي لمبه الجاز بشكلها القديم اصلا كانت اللي هي بيبقى ليها دراعين، في نفس الوقت لما انا ببقى عايز اعلي او اوطي اللي هو الاضاءه كان بيبقى في حاجه كده زي بلفها، فلما بتتلف هي ديت اللي بتزود الاضاءه وبتقللها. فاحنا حاولنا على قد ما نقدر ان احنا ندخل الفيتشرز اللي كانت موجوده في لمبه الجاز القديمه في اللمبه بتاعتنا ديت، بس بشكل تكنولوجيكال اكتر. فهو دوت يعني التغيير اللي احنا عملناه عليها. بس احنا اخذنا نفس، يعني كاننا بنحاول ان احنا بالظبط نفس الطريقه اللي احنا كنا بنتعامل بيها مع اللمبه القديمه ديت اللي هي لمبه الجاز، ان احنا ندخله برضه في اللمبه بتاعتنا بس بشكلها المعاصر. هي انتوا لسه ما انتجتوش يعني في لسه ما تمش ولسه ما قستوش نبض السوق ايه بالظبط؟ هو احنا كده اصلا احنا جزء من المسابقه ان احنا المفروض بعد ما بنكسب في اول مرحله ديت، المرحله الثانيه ان احنا بيسفرونا ايطاليا ونبتدي نعرض المنتج بتاعنا هناك. دي مرحله لسه دي بقى المرحله القادمه اللي احنا هنروح نعرض المنتج بتاعنا فيها. النموذج الاولي بتاعنا دوت هناك، النموذج المبدئي دوت هنبتدي ان احنا نصنعه، بس النموذج برضه لا زال مبدئي، ونروح ونعرضها على السوق اللي هناك دوت. وهنشوف طبعا احنا هنشوف برضه، بس مبدئيا السوق المصريه الناس ابتدت متجاوبه مع الموضوع ومش يعني شافوه ازاي يعني؟ ما هم في معرض فينيكس اصلا هو اللي كان معمول لسه على الاساس دوت. هو الناس فعلا لما شافوها كانت هي لقت اعجاب الحمد لله، يعني الناس عايزين يعرفوا ده وعايزين يجربوها وعايزين، فهي حاجه فكره بسيطه جدا بس ممكن يعني تحظى باعجاب الناس يعني انها جديده ان انت حاطط وحده اضاءه شبيهه بالتراث القديم داخل قطع الاساس. موجوده فين بالظبط يا مهندس عمرو؟ يعني تقول لي موقعها داخل قطع الاساس بيبقى فين؟ وحدة الإضاءة. وحدة الإضاءة بتندرج تحت، هو في سيكشن لوحده لوحدات الإضاءة، وممكن دي يعتبر ده يعني يندرج برضو تحت الأكسسوارز في الانتيريور ديزاين. تمام. أنا حابب بس أضيف حاجة، هو اللي عجبني في المسابقة إن هم كانوا لما حد بيكسب المرة دي كانوا بيقولوا هو ليه كسب. تمام. وكان اللي وضح النقطة دي كان المهندس عمرو حلمي، هو من كبير المصممين المصريين يعني. هو ليه قال ان احنا كسبنا المركز الاول؟ قال ان الناس دي حققت معادله صعبه جدا. اللي هي ايه المعادله؟ ان احنا التصميم بتاعنا مودرن جدا، بيناسب الاستخدام جدا، فانكشنال تماما، وفي نفس الوقت هو جذوره ضربه في اعماق التاريخ، هو ما فقدش هويته. وده كان المطلوب من المسابقه، ان انا اعمل منتج مصري تماما ما فقدش هويته، وفي نفس الوقت يقدر ينافس في السوق العالمي وبشكل مودرن جدا مش بشكل تقليدي. ده وظفتوه في الوحده دي، وظفتوها في الاساس المودرن ولا في الستيل؟ لا، هو في الاساس هي عامه الديزاين بتاعها مودرن وفي تكنولوجيا يعني مع ان كان الستيل يمشي معاه اكتر يعني اعتقد. مش كده ولا ايه؟ لا دي شكلها القديم، بس احنا بشكلها دوت احنا خليها مش مودرن بس كمان ممكن الترا مودرن فيها يعني الترا مودرن يعني بس. هل في وظائف تانية لوحدة الإضاءة الموجودة يا مهندس مصطفى؟ طبعا يعني يقولوا الوظائف الأخرى بقى يعني ممكن تبقى مش بس عمرو لسه بيقول إن هي ممكن تبقى على المكتب أصلا تكون جزء من يعني هي ليها وظائف بتبقى هي إيه بنقول وظائف مصاحبة يعني هو إن كانت هي جنب السرير، إن كانت هي على المكتب، إن كانت هي بالظبط كده. وفي طبعا حتة إن إحنا ممكن إن هي تتشحن أصلا وتمشي وايرلس هي نفسها. ففي كذا حاجة يعني في كذا برضه اللي هي وظائف متعدده. وانتوا كنتوا حريصين كمان على انها تكون موفره، يعني حتى اللي هيشغلها هي بتعتمد على اضاءه الليد. بالظبط، هي اضاءه الليد هي اضاءه موفره جدا، عمرها الافتراضي طويل جدا، هي بتشتغل على 3.3 فولت مش اكتر. وممكن حتى يعني اللي يستخدمها يشغلها باليو اس بي، مش لازم يوصلها حتى بالكهرباء. يو اس بي الكمبيوتر على طول. هي ما فيهاش مش محتاجه فولت عالي. بالظبط، مش محتاجه زي البطاريه البسيطه زي بتاعه الترانزستور كده. هو ده اهم ميزه فيها، وفي نفس الوقت اضاءتها كويسه جدا، وفقد الحراره فيها يعتبر صفر. الاضاءات الليد ما بتسخنش خالص، وده اللي مش موجود في الاضاءات اللي قبل ال دي كلها. تمام. ان كميه الطاقه اللي داخله لوحده الاضاءه في جزء منها مش قليل خالص بيتم تحويله لهادر في الحراره. بيتم تحويله الحراره والباقي بيتحول لاضاءه. الكلام ده مش موجود في ال دي، وده اللي لازم كل الناس تحاول تتجه له في الوقت الحالي نظرا للظروف اللي احنا عايشين فيها. تمام.
مهندس مصطفى، هل كان في منتجات اخرى منافسه في هذه المسابقه الخاصه بالمجلس التصديري للاساس؟ لا طبعا كان في حاجات. كان في ايه منتجات تاني؟ يعني كان في، هو بقى هي مسابقه اساس، ده تصميم اساس، فبالتالي في ناس كانوا عاملين ترابيزات، في ناس عاملين كراسي، في ناس عاملين برضه وحدات اضاءه، وكان في حاجات يعني نماذج برضه مشرفه جدا. يعني انا فاكر ان كان في تصميم من التصميمات كان جميل جدا، ان هو واخد غايه الحمام وابتدى يعمل منها حاجه برضه فرنتشر بيس بشكلها اللي هي بالحاجات اللي بتفتح برضه يمين وشمال. كانت الفاز دي بالظبط كده. فكرتها كانت لطيفه جدا وتصميم جديد برضه، يعني ما شفتش حاجات شبهه خالص. ونفس الكلام، يعني هو كانت كل طبعا التصميمات بتحاول ان هي تتجه الناحيه دي، اللي هي ناحيه ان احنا بناخد حاجه من التراث ونبتدي نوظفها بشكل جديد. كان في كام متسابق في المسابقه؟ يعني ما اتذكر كان 18. هم في اول هم كذا مرحله. اول مرحله كانوا 70 تصميم. ال 70 تصميم دول تم تصفيتهم ل 14 تصميم. ال 14 تصميم دول هو اللي تم عرضهم في معرض فيرنكس، تمام. وال 14 تصميم دول كان فيهم 3 اوائل. كنا احنا في المركز الاول، وفي 2 زمايلنا تانيين في المركز الثاني والثالث. عايز اعرف انتوا اصلا اصدقاء، يعني في صداقه احنا مع بعض، مع بعض في الشغل، احنا في نفس المكان. لكن يعني عايز اعرف انتوا فكرتوا في في ابتكارات اخرى قبل كده، يعني غير الابتكار اللي انتوا عملتوه بتاع الاساس ده، كان في ابتكارات اخرى في ذهنكم؟ هل انتوا من المبتكرين اصلا؟ والله هو كان كلمت انا مع مصطفى في كذا حاجه قبل كده، بغض النظر عن وحده الاضاءه، بس يعني لسه قيد الافكار، يعني لم تتخطى هذه المرحله. خاصه بالموبيليا؟ لا مش شرط خاصه بالموبيليا. كان مصطفى مثلا بيتكلم معايا ان احنا في دلوقتي تكنولوجيا موجوده اسمها 3D printing، تمام، اللي هو الطباعه ثلاثيه الابعاد. الطباعه ثلاثيه الابعاد دي احنا لو وصلنا ان احنا نستخدم ماده متوفره هنا في بلدنا ان احنا نعمل بيها الاشكال اللي احنا عايزينها. مثلا كان بيتكلم معايا في الطين ما فيش اكتر منه في مصر، الطين الاسواني، تمام. لو توصلنا ان احنا ندمجه في 3D printing ونعمل بيه اشكال، ده هيبقى شيء بيئي جدا، مع متوافق جدا مع البيئه بتاعتنا، تمام. وفي نفس الوقت ممكن يبقى ليه يعني possibilities يعني غير محدوده، يعني كتيره جدا جدا جدا. ممكن نعمل طفره اصلا في دي قريبه من صناعه الفخار، يعني اعتقد بالظبط بس بشكل تكنولوجي اكتر بكتير، وهتبقى النواتج بتاعته مختلفه تماما واكتر بكتير جدا من الطرق التقليديه يعني. البعض كان بيوجه يعني عتاب او لوم انه ما فيش اهتمام بالمبتكرين والمخترعين واصحاب الطموح في النجاحات زي ما انتوا انجزتوا. هل ده فعلا حقيقي؟ لا، هو يعني انا في رايي ان اللي بيسعى ان هو تحقيق حلمه ايا كان هو كان شكله عامل ازاي، هيلاقي الطريقه اللي هو يوجده، وده فعلا موجود. يعني في مسابقات طبعا، وفي في فرص كتير قوي، بس اللي بيتعب لها واللي بيكرس لها جزء كبير من وقته هو اللي بينجح وبيقدر ان هو يوصل لحاجه. يعني احنا المسابقه دي بصراحه برضه اقول لحضرتك، يعني احنا لما دخلنا احنا كنا طبعا بنطمح ان احنا نكسب وكل حاجه، وبنبذل قصارى جهدنا، ما كناش متاكدين ان احنا هنكسب، بس احنا يعني بالرغم بقى من كل الظروف اللي قابلتنا والحاجات اللي ظهرت في النص، بس احنا كنا دايما بنحاول على قد ما نقدر ان احنا كيب اهيد، يعني ان احنا نفضل مكملين ونفضل ماشيين لقدام وخلاص، مفيش حاجه هتوقفنا. بس ايه الخطوات المرحليه اللي بعد كده اللي هتتعلق بموضوع مجاز ولمبه الجاز والموبيليا؟ ايه المراحل اللي المفروض تمر بيها بعد كده؟ البروتوتايب اللي احنا عرضناه في معرض فيرنكس ده هو كان معمول من البلاستيك. احنا حاليا في مرحله ان احنا بنعمل بروتوتايب تاني من النحاس بقى فعلا، تمام. البروتوتايب ده هو اللي ان شاء الله في شهر 4 هنسافر بيه ايطاليا، تمام. هنعرضه في اكبر معرض بقى للفرنشر في العالم هناك، في شهر 4 ان شاء الله، في شهر ابريل، تمام. في كذا حد من لجنه التحكيم في المسابقه اصلا كانوا من مصممين ايطاليين، قالوا لنا ان احنا مستنييننا هناك ان شاء الله. هم اللي دعوكم؟ بالظبط، هم اللي دعونا، وهنقابلهم هناك ان شاء الله، وهنعرض المنتج بتاعنا على كذا شركه اضاءه هناك. ويعني لحسن حظنا ان المعرض السنه دي هو بيفوكس على وحدات الاضاءه، تمام. ففرصه ان احنا نروح نعرضه هناك. هو عباره عن مسابقه ولا معرض؟ لا، هو معرض لكل مصممين العالم بقى، بيروحوا بيلتقوا في الوقت ده من السنه هناك، تمام. فشيء انا شايف انه شيء جميل وشيء مشرف لينا كمصريين ان احنا نعرض حاجه من تراث بلادنا في مكان زي ده، وانه يلاقي هذا الكم من الاقبال والاعجاب.
لان احنا هو ده اللي احنا محتاجينه فعلا. احنا محتاجين حمله تمصير لثقافتنا، احنا محتاجين فعلا نرجع للثقافه بتاعتنا. لا وهم كمان الاوروبيين وخصوصا الايطاليين مغرمين بالحضاره المصريه، مغرمين بالفيتشرز المصري يعني. بالظبط، ده حقيقي، ده حقيقي. وهو ده ان شاء الله باذن الله متوقعين ان هو هيلاقي اعجاب، خصوصا ان احنا مش عاملين مجرد تصميم، احنا عاملين منتج فعلا وظيفي وهيلبي احتياجات كتيره. مراحل الانتاج بعد كده مين يعني هتولى؟ الجهه اللي انتوا بتعملوا فيها اللي هتتولى الانتاج ولا انتوا من تلقاء نفسكم؟ لا هو احنا في الاغلب، لان احنا عايزين على قد ما نقدر. طبعا هو ده هيبقى مكلف. ما طبعا، بس مبدئيا احنا عايزين نوصل ان احنا نقدر ان احنا نطلع اللي هو البروتوتايب النحاس اللي عمرو بيتكلم عليه دوت. احنا شخصيا مبدئيا ما نعرفش في المستقبل ايه اللي هيبقى الموضوع ممكن يمشي ازاي، بس مبدئيا هو دوت اللي احنا عايزينه يبقى حصل ان شاء الله يعني. مهندس مصطفى، انت يعني كمصمم معماري يعني عرفني طبيعه وظيفتك بالظبط، عشان احنا قلنا انه ايه علاقه لمبه الجهاز والموبيليا بالتصميم المعماري. هو زي ما عمرو بالظبط قال، يعني هو دوت فعلا الكور بتاع الموضوع، ان اللي بيصمم لو كان هيصمم مدينه هيعرف يصمم مسمار. يعني المدينه معقول طبعا ده حقيقي، لان هي اسس في الاخر. يعني هو ومش مجرد اسس، الاسس دي لو اتفق فيها كذا شخص ده هو الروايات اللي بيؤدي لان بتتطور الحاجه اللي هو مش مجرد اسس معماريه، مش اسس تصميميه، ولكن بتتطور ان هي تكون الستايل اللي ممكن يكون بيمشي على نهجه الشخص ده. ولما الستايل ده بيتوافق، هو دوت الحمد لله كان متوافق بيني انا وعمرو جدا، ان انا وهو كان الستايل بتاعنا شبه اللي هو ان احنا في تناغم، في هارموني ما بيننا وما بين بعض، في ان احنا عارفين الاسس اللي المفروض او اللي هو القيم الجماليه للشيب دوت هيبقى طالع عامل ازاي. انا وهو متفقين في حاجه زي كده. ايوه، طبيعه وظيفتك بقى كمصمم معماري انا بتقوم بايه؟ ماشي. هو بعدين ازاي ربطت ما بينها وما بين الموبيليا يعني بعيد كل البعد؟ هو انا فعليا في كعماره يعني انا بدرس تصميم كويس. ان كان تصميم معماري، ان كان تصميم مدن، ان كان تصميم داخلي، ان كان ممكن يوصل ساعات لان هو تصميم منتجات، او يعني ممكن تشتغل او تصمم نفس التصميمات بتاع المهندس عمرو بالظبط، لان هو بيقول لك اللي يعمل مبنى يعمل مسمار. ما هو يعني هو احنا الاثنين متوافقين في الحته دي. يعني هو عشان كده انا وهو بنشتغل في نفس اللي هو يعتبر بنشغل نفس الوظيفه، يعني اللي هي فكره مصمم داخلي. ولكن انا توجهي كان في ان انا عملت البرودكت دوت اللي هو وانا مصمم معماري، هو لان انا اصلا ميال لان انا بحب التفاصيل، انا بحب اللي هي التفاصيل. كل ما الواحد ركز فيها كل ما يقدر يوصل بان هو يعمل اصغر الحاجات كتصميميا يعني. بس يمكن التخصص ده اقرب للمهندس عمرو اللي هو التصميم الداخلي يعني. هو احنا يعني التخصصين التصميم الداخلي والعماره تقدر حضرتك تقول عليهم ان هم تخصصين ولاد عم شويه، قريبين من بعض، يعني بيكملوا بعض. المنشأ كله على بعضه بيعملوا المعماري، وما داخل المنشأ الفراغ الداخلي هو ده اللي بيعمله مختص بتصميم الفراغ الداخلي للمعمار لاي مبنى، ولاي نوع فراغ. وايه علاقتكم بالاساس طيب؟ ما هو جزء من التصميم. لا يعني المجلس التصديري للاساس انتوا اعضاء فيه؟ لا احنا مش اعضاء فيه، احنا مجرد متسابقين في هذه تمام. جزء من الفراغ الداخلي التصميم الاساس بتاعه. احنا اصلا كان القسم بتاعنا في الكليه اسمه قسم التصميم الداخلي والاثاث. ده كليه ايه؟ كليه الفنون التطبيقيه جامعه القاهره. وحضرتك يا باشمهندس؟ انا هندسه القاهره عماره. وانا بس حابب اضيف ان الكيس دي ما هياش حاجه غريبه. يعني مصممين عالميين كتير، مثلا يعني كمثال مثلا في مصمم اصله مصري اسمه كريم رشيد، ده من احد كبار المصممين في العالم. كريم رشيد هو اصلا مصمم صناعي، برودكت ديزاينر، تمام. كريم رشيد بيعمل تصميم من اول المباني لحد مثلا ازاز البرفيوم وازاز الميه، بيقدر يصمم كل حاجه، لان زي ما قلنا لحضرتك هو اسس التصميم واحده. اللي قادر يستوعب اسس التصميم هيقدر يطبقها في ايا كان المنتج اللي هو بيعمله. طب احنا ممكن نستفيد من هذا الابتكار او هذا المنتج بتاعكم في اعمده الاناره في شوارعنا يعني لتوفير طاقه اكتر؟ طبعا. ما حاولتوش تطرحوا الفكره دي؟ هو ما حدش لسه طلب مننا ان احنا نطبقها في عمليه الاداره. تعرض بقى ما عندناش الموضوع، مش حدش هيطلب، انت تعرض. هو ممكن طبعا في حد قبل كده اقترح علينا ان هي ما تبقاش وحده اضاءه صغيره، انها تبقى حاجه يعني
واقفه على الارض بطول كبير، زي ده ممكن يتحول بسهوله العمود يعني كده بالظبط. ده ممكن يتحول بسهوله لعمود اناره، واوريدي استخدام تكنولوجيا LED في عمليه الاناره ابتدى يبقى موجود في مصر. يعني مثلا شارع مصطفى النحاس ابتدى يبقى كله كده، تمام. ودي حاجه ابتدى يبقى الاضاءه بتاعته LED فعلا، تمام. ودي على قد ما هي الناس بتشوفها ان هي حاجه الانيشال كوست بتاعها عالي شويه في الاول، تكلفتها في الاول عاليه، ولكن هتكتشف بعد كده ان تكلفه الوحده LED بتقعد فتره زمنيه طويله جدا. بس دي معروف انها بتنار من خلال الطاقه الشمسيه يعني. لا مش شرط، هو الطاقه الشمسيه من احد وسائل اناره LED. بس الخلايا الشمسيه لسه في مصر لسه في بدايتها، لسه مش بالكفاءه المطلوبه، فما فيش اي مشكله انها يعني يتم انارتها بالكهرباء العاديه. دي حاجه ما فيهاش اي مشكله، لكن سهل تطبيقها في الشوارع يعني في اعمده الاناره. هو فعلا ابتدى يحصل فعلا، ابتدى يحصل الكلام ده. طموحاتكم ايه يا باشمهندس مصطفى؟ طموحاتكم ايه بعد كده؟ هل دي اول فعلا مسابقه او اول ابتكار ليكم؟ طبعا هو احنا يعتبر دوت اول حاجه مشتركين فيها انا وعمرو. احنا طبعا طموحاتنا ان احنا نقدر ان احنا قدام ان احنا نبقى قادرين ان احنا نوفر كل الاحتياجات التصميميه بالنسبه للمصريين وبالنسبه لبره، حتى ان احنا نقدر ان احنا نبقى فعلا موجودين في الساحه كده اللي هو بننافس كل الناس. يعني لان هو انا في رايي ان المصمم المصري قادر على ان هو يبقى بينافس اي حد في اي مكان. احنا مش قليلين. تمام. احنا حاجه كبيره جدا كمصريين. اتفضل. والله احنا نامل جدا ان يبقى المنتج المصري ليه مكانته فعلا في السوق. ان زي ما مصطفى بيقول، احنا لو على المصممين في مصر مصممين كويسين جدا جدا جدا، ويقدروا يعملوا اكتر من المصممين العالميين بيعملوه. فاحنا محتاجين نشتغل على النقطه دي، وان يعني التصميم هو فعلا هو الترند اللي في الفتره دي. التصميم الكويس هو اللي بيقدر يغزو العالم كله. هي حد يعني ممكن يسال سؤال، طب انتوا ليه ما استعملتوش اللمبات الموفره على اساس انها اقل تكلفه من اللمبات الليد؟ لا، هو في كذا مشكله في اللمبات الموفره. اللمبه الموفره اول حاجه هي عمرها الافتراضي اقل بكتير جدا من لمبات الليد، ده اول حاجه. ثاني حاجه اللمبه الموفره لا قدر الله لو اتكسرت هي جواها غازات سامه، فده مش امن على صحه المستخدمين، تمام. ثالث حاجه اللمبه الموفره بتسخن، كل ده مش موجود خالص في لمبات LED، تمام. LED جه عشان يعالج كل عيوب اللمبات الاجيال اللي كانت موجوده قبل اللمبات الليد، تمام. LED ما بيسخنش، LED عمره الافتراضي طويل جدا. LED اقدر اتحكم في درجه لون الاضاءه اللي طالعه منه لدرجه هم ليه اصلا استخدموش في الشوارع؟ لان لمبات الشوارع حضرتك لو تلاحظ كانت لونها اصفر حقيقي. ففي كاميرات المراقبه كانوا مش يعني لما بيحددوش ما بيقدروش يحددوا الالوان والاشخاص والملامح وكل ده. عشان كده اتجهوا للمبات LED، لان اللون بتاعها حاجه اسمها درجه اللون بتاعتها اللي طالعه دي بتبقى دقيقه جدا. تمام. هو عيبها الوحيد بس حاليا ان تكلفتها عاليه شويه. تكلفتها عاليه ولكن بس هي اكثر توفيرا. هي اكثر توفيرا، تكلفتها عاليه، عمرها الافتراضي اطول بكتير جدا. يعني حضرتك لو حسبت تكلفه الاضاءه اللي انت بتستهلكها في 15 سنه، لان اللمبه التقليديه تم تغييرها مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، ولكن اللمبه LED لسه محتفظه بكل خصائصها. هي الفولت بتاعها اقل وبتدي اضاءه اكتر بالظبط، وما بتسحبش كهرباء. بالظبط. بالظبط، ده مظبوط. يعني نقدر ننتظر ان شاء الله شهر ابريل المعرض الخاص بيكم باذن الله. ان شاء الله. الحقيقه بتمنى لكم كل التوفيق في مشروعكم وكل النجاح، وده نموذج مشرف الحقيقه لاثنين من المهندسين المصريين اللي بيحاولوا يشغلوا مخهم ويحاولوا ينتجوا انتاج جديد، يحاولوا يسوقوه في الخارج، ويمكن عرض ايطاليا عليكم يعني اكبر دليل. ان شاء الله. توفيق. مهندس عمرو الحلبي المصمم الداخلي، المهندس مصطفى مجدي المصمم المعماري، بتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله. شكرا. وبحييكم وننتظر المزيد باذن الله. شكرا. الحقيقه ما نشوف مع بعض هذا التقرير حيث احيت منظمه الامم المتحده للتربيه والعلوم والثقافه اليونسكو ذكرى اليوم العالمي للاذاعه تحت شعار انتم والاذاعه واحد. وذكرى اليوم العالمي للإذاعة دعوة لإشراك الجماهير والمجتمعات على نحو أكبر في وضع سياسات وخطط البث الإذاعي. نتابع معا.